هنايا كنحك سكينجبير، مرت خالي كتوريني العطريه وداكشي، كدير ليا العطريه. نتعلمت انا نولي طباخه. انا راه كنطيب الدجاج، ماشي كنطيبش، ولكن نطيب بحال هكا 4 5، ولكن الكثرة ما عمرني طيبتهم. الله يرحمها واخا كانت كتعرف الطباخه، ولكن ما عمرني تعلمت هادشي. تاع مرت خالي كتقول لي درت سكينجبير، درت داك البزار، درت القزبور اليابس. هنا عرفت واحد الحرارة في السطح، واحد الحرارة واخا دايرين القطن، ولكن الموت الكحلة. هنا كدير شوية ديال السودانية حتى هي، تمام. هيا دير غير راس المعلقة ديال السودانية باش كتلذذ هي شي شوية. انا مع غسلت يدي ما باغي نقيس حتى شي حاجة، لانني غسلت يدي غادي نرون داك، غندير العطريه للدجاج، ما خصنيش نحرك ديك العطريه مزيان. هنايا القرفه، لان جبنا القرفه وكنت مطلعه طاحت ليا القرعة تهرسات، وعاد عاوتاني جبنا قرفه اخرى، مشينا طحناها وعاد غربلناها. ها هي دابا درناها. هنا غادي نحرك العطريه مزيان. وصافي دابا غنبقى ناخذ الدجاج غنديرو هنا، كنديرو شوية ديال الزعفران، الاخر العادي، واخا الاغلبية راه ما تيبغيوش يديرو، ولكن راه هو الحقيقة تيجي راه déjà درسو، هو اللي كيعطي اللون، ما داك الاخر البلدي ما كيعطيش اللون بحال هذا. هنا مرت خالي كتوريني بشوية باش ما نحلهمش دوك الرجلين معقودين، باش ما يتحلوا لهاش التحمار، كتقول لي هزيهم من الصدر ها نتوما، وكتقول لي ديري العطريه. انا كنتصنت للمعلمه ديالي صافي، كنبقى ندير لهم هكا باش تدخل العطريه، وكن نستفهم في الطنجره حتى تعاود تقادهم هي. المهم غير كان توريني. هنا زاديتهم ديك العطريه، كان نخويها فوق الطنجير، ها نتوما خويتها، غنحيد ديك العطريه اللي بقات. استفتهم مزيان فوق في الطنجير. المهم الا بغات تعاود لهم مرت خالي غادي تعاود لهم، كفيت لهم داك. المهم هي كتقول لي وانا كنتبع التعاليم. هنايا دابا جات غادي نشرمل اللحم. هنا دات ليا الزعفران، هذا اللحم ديال الطعام ديال الحليب. هنا غادي ناخذ شوية الملحة، نعطيها دير هي القياس اللي عارفه، هي كدير سكينجبير. هنا غدير ليا البزار، انا عيات خوالي كلهم طباخات. هذه مرت خالي الصغير طباخه، مرت خالي الاخر الكبير حتى هي طباخه غير مريضه، هي اللي طيبت لنا في الصدقه. بنت خالي حتى هي طباخه، امي حتى هي راه كانت طباخه، هي دابا مريضه. مرت خالي مريضه داكشي مسكينه باش ما جاوش عندنا كاع مرض، الله يشافيهم. وبنت خالي حتى هي مريضه داكشي باش ما جاوش. المهم بعدا فاش كتكون شي مناسبة كاين اللي طيب، عيالات خوالي كيطيبوا لنا فابور، الله يكثر خيرهم والله يرحم الوالدين والله العظيم. وتاماره وديك العافية والله الا فابور، تياخدو حتى ريال. لا عيالات خالي، مرت خالي الكبير لا مرت خالي الصغير لا بنت خالي، طيبوهما في الصدقة دمي في نهار مات في 3 ايام طيبات هاد مرت خالي وبنت خالي. وفي 40 ديال امي مرت خالي الكبير اللي طيبات، حتى هي كطيب زوين، ولكن صافي دابا مريضه عيات. هنا كنشرمل داك اللحم، كنحاول ندورو باش تدخل ليه ديك العطريه. ايوا الله يرحم امي مسكينه، الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي، الله يوسع عليها دقه القبور. ايام كي كطير. هنا نستف اللحم في الطنجير. حتى هو العطريه ديالو غادي نخويها. هنايا غادي نشلل ديك العطايه اللي بقات نديرها صافي. هنا البصله قطعوها هبطتها لتحت، انا كنحركها حتى تهبط. هذه البصله ديال الدغميره، يعني نديرو الدجاج هنا. نقاو اللفت وخيزو. هنا صافي الدجاج طاب، هنا حطيناه في اللاطات. وهذا الطعام هنا درنا الحلوة، ما صورتش الطباصل حتى مشى. وهنا الخبز حتى فرقناهم، هذاك الطبسيل بقى ديال العيالات اللي كيتسخروا يشربوا اتاي. الطباسل ما صورتهم، انا كنصور وكنخدم وكنسى التصوير، داكشي ما صورتش les détails كاملين. هنا بغات تحط مرت خالي، هنايا كتصايب الدجاج ودرت الزيتون والهريسه في الطباسل. هنا كتحط الدغميره، هانتوما جات الدغميره زوينة، المذاق ديالها ما نعاود لكمش عليه وما شهيناكم، تبارك الله ما شاء الله عليها، الله يحفظها ويخلي لها صحتها. ومسكينه والله الا جات طيب ومريضه مريضه وجات طيب. هنا الطبسيل غادي نهزو باش نمسحو من الجناب. وهنا الخضرة ديال الطعام، القرعة واللفت وخيزو. هنا دابا راه كلاو المرقه، هي كتحط لهم الطعام. هانتوما ترحموا لي على الوالدة ديالي، الله يجازيكم بالخير والله يرحم لكم الوالدين، واللي مات الله يرحمه، واللي باقي ليه والديه الله يخليهم ليه وتهلاو فيهم. هانتوما شوفوا المرقه كي جات ديالي مرغان بالحليب. هنا ال dessert تا هو نسيت ما صورتوش، هذا الطبسيل ديال الناس اللي حنا اللي كنتسخروا هو اللي صورت.